ليش نعيش دور الخطية؟ سؤال، ليش اعيش دور خطيه انا؟ ليش انا خطيه؟ لا انا مو خطيه، لا لا انا مو خطيه، انا مو ضحية يا اخي. ليش واحدنا يعيش دائما على انه هو خطيه؟ ليش خطيه؟ ليش دائما انا اعيش عساها ببختهم، الله لا يوفقهم، اذوني، ظلمه، شنو هذا؟ شو شكو؟ انت ليش تخلي نفسك تحت جناح الضعف؟ بحيث يعني تسولف ويا الابن، والله ابوي مأذيني، انا مأذيني، ابوي ظالميني والله العظيم، بس يصيحون علي. تسولف ويا المرأة، شد وياي، شبعني ضيم هذا فلان، انا عشت وياه سنين والله شبعني ضيم. انا تروح للطالب، ليش رسبت يا اخي؟ والله الاسئلة صعبة، دمرونا، هم شنو ذول اساتذة، مجتمع هذا. تروح للمجتمع يحكي، يا اخي ذولا والله العظيم اذونا، دمرونا، اخذوا كذا. كنا نلطم، كنا نلطم، كلنا عايشين دور شنو؟ دور ضحية، دور أنا مكسور، أنا متأذي. هذا العيش، أن تعيش بهذا الشعور ما راح تتقدم. أنت قوي لأن الذي خلقك قوي. عيش حالة أنه أنت تقدر، تقدر، تقدر. عيش حالة أنه أنت تنجح من السادس وتوصل للطبية. يا أخي إلا طبية يا أخي والله مشكلة. هسه إلا طبية تتمرضونا كلنا يعني حتى تصيرون أطباء علينا.